بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. اليوم خرجت في إطار عمل، زيارة ميدانية، ندير محضر معاينة. شوفوا الطبيعة وش مليحة، جنة فوق الأرض. ندعي في هذا الأرض المباركة، أرض اللي فيها الزرع الأخضر. ندعي إن شاء الله ربي يعطيني صحتي، إن شاء الله ربي يصلح لي وليداتي ينجحوا لي في القراية، ربي يقضي لي الحاجة اللي في قلبي إن شاء الله يا ربي. هذو الأشجار تاع المشماش. يا ربي يصلح لي الوليدات، نجحهم لي في القرايه ان شاء الله، يا رب يعطيني الصحه والعافيه، يا رب يقدرني على وليداتي يا رب العالمين. الجو لهنا مليح، الطبيعه مليحه، الهواء نقي، الجو دافي، والله جنة على الارض. نديو الفال هذا نذوق منه وليداتي، وندعي لهم ان شاء الله ينجحوا في القرايه، ان شاء الله ربي يصلح لي الوليدات هذو، والحمد لله رب العالمين.